مرحبا، أتمنى تكونوا بخير. معكم عزيز وديع من قناة كلاكي سينما. بهذا الفيديو وفرت لكم أضخم مجموعة من الأصوات السينمائية المتعلقة في فيديو السابق، وهي الأصوات الانهيارية. تابعوا الفيديو الترويجي لهذه المواد، ثم أعود لكم بتطبيق هذه المواد على مجموعة من الفيديوهات، فكونوا معي. كما لاحظتم اخوتي من الفيديو الترويجي، جميع الملفات الصوتية الموجودة داخل هذا الباكج هي ملفات بصيغة ويف وبدقة عالية جدا. بإمكانكم الاستفادة من هذه الملفات الصوتية في مجال السينما وفي مجالات كثيرة. سوف نتوجه الآن معا إلى الموقع الرسمي الخاص بهذه الملفات الصوتية ولنرى سعر هذا الباكج على الموقع الرسمي. كما تلاحظون اخوتي، هذا باكج البروكن بسعر $149، لكن وفرت هذا الباكج بشكل مجاني بالكامل. بإمكانكم تحميل الملف من صندوق الوصف، تركتها بالرابط من على موقع ميجا. كل ما عليكم هو متابعة الفيديو بالكامل لترون الرمز لأن الملف مضغوط ومحمي بكلمة السر. سوف نتوجه الآن إلى الملف ولنقوم بفحص الملف ونعرف حجم الملف ما يقارب 10 جيجا كما تلاحظون. سوف نقوم الآن بفحص بعد هذه الصوتيات. كما تلاحظون جميع هذه الأصوات بصيغة ويف وبدقة عالية جدا، سوف تحتاجونها في مجالات كثيرة. المونتاج لا يحتاج الكثير من فتح هذه الملفات، لأن هذه الملفات سمعتوها في الفيديو الترويجي. إذا أعجبكم الفيديو واستفدتم من الحلقات لا تنسون من دعمكم وتضغطون على زر اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. كونوا في أمان الله.